السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده هنشرح إن شاء الله جزء الشيست اوسكالتيشن. مبدئيا الشيست اوسكالتيشن من أعبط السبوتس اللي ممكن حد تجيله، يعني الحمد لله، يعني أحمد ربنا كده واحفظ جنب اللجنة لو جات لك شيست اوسكالتيشن. ببساطة هي 4-5 حاجات بالظبط، 4 حاجات تقريبا، ويعني زي السكر كلهم، يعني مش هتكلم، تشوف بنفسك. طيب مبدئيا ايه هي الاوسكالتيشن سايتس؟ ايه هي الاماكن اللي بنعمل فيها الاوسكالتيشن؟ احنا الشيست عندنا جزء قدام وجزء ورا، تمام؟ الانتيريور والبوستيريور. الانتيريور بنعمل اوسكالتيشن عند يعني تعال نبص على الرسمه وبعدين نشوف الكلام. هو الكلام مش هيخرج بره الرسمه، يعني مستحسن تبص على الرسمه، سيبكم الكلام اللي فوق مش ناقص هبل. الانتيريور شيست بنعمل اوسكالتيشن في 2 لاينز، الميد كلافيكولار لاين والميد اكزيلاري لاين، تمام؟ الميد كلافيكولار لاين عارفين، والميد اكزيلاري لاين عارفين، في نص الاكزيلا طبعا ليه اناتومي وليه سيرفيس اناتومي، بس مش شغلانتنا يعني. اوكي، هنعمل اوسكالتيشن في الميد اكزيلاري لاين زي ما قسمنا المره اللي فاتت في البالبيشن، قلنا ايه؟ سوبرا ميموري وميموري وانفرا ميموري في 3 اماكن، تمام؟ يعني تحط السماعه فوق، تمام، وتحط سماعه جنب الايه؟ النيبل لاين، تحط السماعه تحت النيبل لاين. اوكي، عند الميد اكزيلاري لاين تحط سماعه فوق وتحط سماعه تحت، يعني ايه؟ متقسمه نصين بس. المنطقه بتاعه الباك عندنا 2 لاينز، اللاين ده اللي هو بيمر بال الانجل اوف ذا سكابيلا اسمه سكابيلر لاين، تمام؟ اللاين اللي بيمر في الانجل اوف ذا سكابيلا اسمه السكابيلر لاين. بنيجي عند التيب اوف ذا سكابيلا طبعا بنعمل لها لوكاليزيشن، لو هو عيان رفيع التيب اوف ذا سكابيلا دي بتبان على طول، تمام؟ لو عيان مش رفيع بتطلب منه ان هو يرفع ايديه فوق كده اهو، هتلاقي السكابيلا حصل فيها بروتروجن، تعرف تحدد التيب اوف ذا سكابيلا. اوكي غالبا هيبقى عيان رفيع او مش رفيع، المهم يعني السكابيلر لاين دوت بنعمل اوسكالتيشن تحتيه ب 2 بوينتس، يعني تحتيه مرتين، يعني تحتيه هنا بعد كده تنزل السماعه شويه تعمل اوسكالتيشن كمان. اوكي اللاين الثاني اللي بنعمل فيه اوسكالتيشن هو ادي الميد لاين اهوت، تمام؟ اللاين اللي ما بين الميد لاين والسكابيلر لاين، يعني ما بين هنا وهنا، اللاين ده او ده. بصوا انا في لاين انا عامله زياده سيبكم منه، ده الميد لاين اللي انا مسحته دوت، ما علينا. المهم اللاين دوت او اللاين ده اسمه بارا فيرتبرال لاين، ده اللاين اللي ما بين الميد لاين والسكابيلر لاين، تمام؟ فبنعمل اوسكالتيشن في 5 أو 6 مواضع على اللاين دوت، 5 أو 6 مواضع، مش مهم اماكنهم، المهم ان هم يكون ايه؟ مكانين فوق السكابيلا، مكانين عند جنب السكابيلا، ومكانين تحت السكابيلا، يعني تحط السماعه هنا وتنزلها شويه، مكان هنا وتنزلها شويه، وهكذا، فاهمين؟ تمام. طيب مع كل حطة سماعه بتطلب من العيان ان هو يعمل حاجتين، ايه هما الحاجتين؟ تقول له خد نفس ويطلعه، وبعد ما ياخد نفس ويطلعه تقول له قول 44، يقول 44 وتنقل على المكان اللي بعده، بتعمل نفس الحوار، تنقل على المكان اللي بعده، بتعمل نفس الحوار، تمام؟ طبعا بتعمل ناحيه وناحيه، يعني بتعمل هنا بعدين هنا، هنا بعدين هنا، هنا بعدين هنا، بعد كده هنا بعدين هنا، فاهمين؟ كل مكان في الجهه المقابله ليه بالظبط، تمام؟ ما تعمليش الجنب ده كله وبعدين تعملي الجنب ده كله، لا، انت هنا بتكومبير، لازم تشوف الحته دي قصاد الحته دي، الحته دي قصاد الحته دي، تمام؟ طيب بعد ما بتخلص الكلام دوت، يعني تخيلوا معايا انا داخل السبوت دلوقتي اهو، احط السماعه هنا، ازيك يا عم عامل ايه؟ ازي حضرتك؟ الحاجات دي، يلا يا عم خد نفس عميق قول 44 حط السماعه هنا، خد نفس عميق، هتشيل العيان، تمام؟ لحد ما تخلص كل الارياز دي، تمام؟ غالبا الدكتور مش هيخليك تكمل الحاجات دي كلها. الكومنت بقى هتخلص الكلام ده كله وتقول كده بالظبط، هتقول كده بالظبط. بص كومنت بسيط جدا، bilateral equal air entry vesicular type of breathing with prolonged expiration، اللي هو دوت الكومنت ده، vesicular breathing all over the chest with prolonged expiration. expiratory wheezes لان هي الويزز غالبا ده عيان انا بتخيل معاكم ان ده عيان سي او بي دي، فبقول لكم الكومنت بتاعه حلو كده. expiratory wheezes no crepitations no pleural love، او بلاش تقولوا ما تنونوش، قولوا expiratory wheezes وخلاص. with bilateral equal vocal resonance. حلو، ده الكومنت لو حد عايز يقفل الفيديو كده ويروح يمتحن يروح، تمام؟ ان شاء الله هيجيب ايه؟ مش هجيب طبعا 20 من 20 كده الدكتور هيحلبوا اسئله بعدها، بس يعني
خلاص انت كده يعني عديت عنق الزجاجه. تمام. طيب نبدا بقى ايه نشرح الكلام ده قدام دي. ماشي، يعني لو حد عايز يقفل الفيديو هنا مستعجل على الامتحان، خلاص خد الكام دقيقه دول من الفيديو واخلع. تمام. طيب الكلام ده بقى احنا جبناه منين؟ اكيد مش من عندنا في البيت. تعال نبص. الاير انتري. يعني ايه الاير انتري؟ يعني دخول الهواء في الاير ويز. الهواء وهو داخل بتسمع له صوته وهو داخل، بسيطه. الاير انتري دوت اما ان هو يكون نورمال او ديكريزد، يعني مفيش حاجه اسمها انكريزد اير انتري. تمام، هو يعني يا نورمال يا ديكريزد. ديكريزد يبقى ديكريزد بايلاترال في الامراض اللي بتعمل بايلاترال باثولوجي على التو لانجز. زي ايه؟ الامراض اللي احنا اخدناها كلها اللي هي سي او بي دي والازمه والبرونكيكتيزس، لو مش مكتوب اكتبوها، وانترستيشال لانج ديزيز. اي مرض فيه التو لانجز جنرالايزد في كل الاريا بتاعت اللانج يعمل بايلاترال ديكريز في الاير انتري. تمام. طيب قول لي، لو الاير انتري بايلاترالي ديكريزد، انت هتعرف منين ان هو ديكريزد؟ انا مش هتعرف. ليه؟ لان هو ديكريزد. انت المفروض بتعرف ان هو ديكريزد لما بتقارن الجنب ده تلاقيه كويس والجنب ده تلاقيه ايه مش مسموع، يبقى تقول والله ده ديكريز. تمام. لكن هنا هو بايلاترالي ديكريز، يعني هنا زي هنا قليل بس هنا زي هنا، انت مش هتعرف ان هو قليل، مش هتلاحظ. فبالتالي لما تيجي كومنت في حاله السوق دي اللي هتبقى في الامتحان لما تقول ايه؟ بايلاترال ايكوال اير واي اير انتري. تمام، ما تقولش ديكريزد. امين. امين. الاسباب اللي بتعمل يونيلاترال ديكريز في الاير انتري هي الاسباب اللي بتعمل يونيلاترال ديزيز، اللي هي ايه اللي درسناها قبل كده في البالبيشن وفي الانسبكشن في الفيديوهين اللي فاتوا. قلنا ايه؟ الافيوجن، البلوره. بص امسك في البلوره واقعد انت في فروتها. حلو كده. والبلوره فيها ميه، افيوجن. تمام. بلوره فيها فايبروزس، فايبروثوركس. بلوره فيها هواء، نيوموثوركس. بلوره فيها دم، هيموثوركس. اتليكتيزس، لانج كولابس. يعني هات بقى الاسباب بتاعت الايسيمتريك، عدي كده على الورق. اي كلمه ايسيمتريكال خدها حطها هنا. تمام. ايسيمتريكال شيب اوف ذا تشست معانا. الان ايكوال بوث الان ايكواليتي في الريسبيراتوري موفمنت معانا. الاسباب بتاعت الاسيمتريكال سبكوستال انجل معانا. يعني فاهمين كده الدنيا كده. الزون، يعني ايه لما الاير انتري يبقى ديكريزد at a specific zone، يعني ايه؟ حته معينه من احد اللنجز. يعني تلاقي كده اللنج اهي واللنج اهي. حلو. هنا الاير واي حلو، الاير انتري حلو، هنا الاير انتري حلو، وهنا الاير انتري حلو. هنا الحته دي بس ديكريزد مقارنه بباقي كل الاماكن. يبقى ده معناه ان في باثولوجي هنا بس، مش في اللنج كلها ديت، لا ده في حته معينه في اللنج. تمام. ده معناه ان في ابسس، معناه ان في كارسينوما، معناه ان في انسيستد افيوجن، يعني افيوجن بلورال افيوجن موجود في حته معينه انسيستد. تمام. او عيان عامل لوبكتومي شايل اللوب دوت. تمام. وبرده قلنا اسباب شبهها لما اتكلمنا عن مش فاكر اتكلمنا عن ايه، بس قلنا اسباب شبهها برده ممكن ترجعوا لها هتلاقوها في الورق فوق. تمام. يبقى الاسباب دي ما حدش يحفظ الاسباب مره ثانيه. هتلاقوا الاسباب بتاعت الاير واي انتري، الاير انتري متشابهه مع اسباب ثانيه عشان افتكرها. متشابهه مع اسباب كانت اسباب ايه؟ كانت اسباب ايه؟ مش فاكر. المهم يعني كانت متشابهه مع اسباب حاجه كده عدت علينا. لا اله الا الله. طيب المهم عشان وقت الفيديو كانت متشابهه مع اسباب حاجه كده انا مش متذكرها يعني. طيب يبقى ده بالنسبه للاير واي، يبقى ده بالنسبه للاير انتري. تمام. طيب الكومنت بتاعنا بقى نحط السماعه هيكي ميكي وتربنتيكي. تمام. هتقول ايه؟ bilateral equal air entry. خلصت. التايبس اوف بريذنج، عندنا التايبس اوف بريذنج 3. هو اولا النورمال بتاعنا اسمه فيزيكولار بريذنج. كلمه فيزيكولار معناها الفيولار. تمام. يعني فيزيكال هي الالفيولاي. ده معناه ايه؟ فيزيكولار بريذنج ده معناه الهواء وهو داخل الالفيولاي بيعمل صوت احنا بنسمعه. هو ده التايب اوف بريذنج. طيب النورمال بريذنج بتاعنا بيكون عباره عن انسبيريشن واكسبيريشن. ملاحظين؟ قلت انسبيريشن 3 مرات، قلت اكسبيريشن مره واحده. ده معناه ان الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن 3 اضعاف with no gap in between، يعني مفيش جاب ما بينهم. الانسبيريشن يخلص الاكسبيريشن يبدا. تمام. حلو. يبقى ده النورمال فيزيكولار بريذنج بتاعنا. بيبقى فيزيكولار لان الهواء بيعدي بيدخل جوه الالفيولاي. تمام. بالمنظر دوت. تمام. الهواء بيدخل جوه الالفيولاي يعمل سايكل بيطلع، وبيبقى الانسبيريشن
3 اضعاف الاكسبيريشن. تمام. طيب السؤال اللي ممكن تتساله هنا، ليه الانسبيريشن بيبقى 3 اضعاف الاكسبيريشن؟ يعني ليه الاكسبيريشن قصير كده؟ هتقول كالتالي: عشان الاكسبيريشن تمام عمليه، بس اولا الاكسبيريشن مش بيتسمع، يعني انت بتسمع ايه؟ ممكن تسمع اول حته كده منه، انما مش بتسمع. تمام. طيب ليه الاكسبيريشن مهدور حقه قوي كده يعني؟ قال لك والله اولا الاكسبيريشن دوت عمليه باسيف. ليه؟ الانسبيريشن عمليه بيحصل فيها كونتراكشن للانسبيراتوري ماسلز، فتفتح الاير ويز فالهواء يخش، يبقى دي عمليه اكتف. تمام، ده اولا. ثانيا بتتطلب وقت يعني، تمام، فعشان كده طويله. طيب الاكسبيريشن لا، ده بقى الماسلز الكونتراكت دي بتسيب. تمام، فاللنج بتند تو كولابس، يعني اللنج بتعمل ايه؟ الاستيك ريكويل وترجع لحجمها الطبيعي. عشان كده الاكسبيريشن عمليه باسيف، ترجع لحجمها الطبيعي فتطرد الهواء. طيب يبقى ايه؟ يبقى هي باسيف. تمام، وما ما بتتطلبش مجهود، عشان كده بتبقى ايه؟ سريعه. اوكي، يبقى دوت بالنسبه ليه الفيزيكولار بريذنج. طيب الابنورمال تايبس اوف بريذنج بقى عندنا نوعين: هارش فيزيكولار بريذنج وبرونكيال بريذنج. الهارش فيزيكولار بريذنج ده هو الفيزيكولار بريذنج، لكن with prolonged expiration. يعني هو الفرق بس اللي بينهم ايه؟ ان الاكسبيريشن زاد. ده رقم واحد. رقم اتنين، هارش يعني صوته عالي، اعلى من الفيزيكولار بريذنج. انت لو جيت حطيت السماعه على الشيست بتاعك مش هتلاحظ قوي صوت التايب اوف بريذنج، هتحسه بس هتحسه اضعف مما انت متخيل. لكن لو حد عنده سي او بي دي او ازمه، وما تقولش كلمه ازمه وتسكت، لازم تقول اكيوت، لازم تقول ازمه اكزازربيشن او كرونيك بيرزيستنت برونكيال ازمه. لازم تقول حاجه من دول. تمام، هم دول اللي بيكون فيهم السيمبتومز دي. تمام، لان يعني الازمه ان بتوين اتاكس ما بيبقاش مع سيمبتومز. اوكي، يبقى اتفقنا ان الهارش فيزيكولار بريذنج ده هو الفيزيكولار بريذنج العادي، ولكن في ملحوظتين. اول ملحوظه ان هو هارش لاود، صوته عالي. تمام. تاني حاجه ان هو with prolonged expiration. ليه عنده prolonged expiration؟ لان العيانين دول بيكون عندهم ناروينج في الاير ويز، فالهواء بياخد وقته على ما يطلع، الهواء بيطلع بصعوبه. تمام، ده اول حاجه، الهواء بيطلع بصعوبه بياخد وقت. تاني حاجه ان عمليه الاكسبيريشن اللي كان مهدور حقها وكانت باسيف وبتحصل كده وخلاص، بقت اكتف. ليه؟ لان في ريزيستنس، الاير واي نارد ضيق، فبالتالي الهواء وهو طالع محتاج ايه؟ محتاج حاجه تزقه. تمام، فبيشتغل ايه؟ الاكسبيريشن، المسلز بتاعت الاكسبيريشن. تمام، يبقى ده بالنسبه للهارش فيزيكولار بريذنج. طيب انا بتاكد بس كاتب حاجه عنه ولا لا. طيب نيجي للنوع الثالث اللي هو البرونكيال بريذنج. ايه البرونكيال بريذنج؟ باختصار معنى البرونكيال بريذنج ان الهواء، احنا بنسمع صوت الهواء وهو بيتحرك في البرونكاي، مش في الفيزيكلز، مش في الالفيولاي. يعني هنا ده كان اسمه فيزيكولار وهنا ده فيزيكال، انما هنا احنا بنسمع صوت الهواء وهو بيتحرك في البرونكاي. طب هو ليه بيتحرك في البرونكاي؟ في البرونكاي قصده بيها اللارج اير ويز يعني. ليه بيتحرك في البرونكاي؟ قال لك والله مش عارف يخش الالفيولا، مش عارف يخش الايه؟ الالفيولا. ليه يا ترى؟ قال لك والله الالفيولا فيها مشكله. ايه المشكله اللي فيها؟ كذا بقى مشاكل. شوف عد بقى. فيها كونسوليديشن، وقلنا المره اللي فاتت كونسوليديشن معناها تحجر. حلو، الالفيولاي مثلا في حاله النيمونيا بيكون في انفلتريشن للانفلاماتوري سيلز والباس سيلز وبلاد، فبتبقى مليانه ومحشيه ومليانه حاجات، فبالتالي كانها مش موجوده او كانها متحجره ومتصلحه. تمام، او طبعا لو في تيومر. تمام، ده كده مفهوم التحجر كونسوليديشن، حاجه قافله الالفيولاي او يعتبر قافلاها. تمام، حلو، ده اول حاجه. ده هيعمل لنا البرونكيال بريدنج، هيمنع الهواء انه يخش في الالفيولاي، فيعمل لنا البرونكيال بريدنج. طيب اولا بس قبل ما نخش في الاسباب، البرونكيال بريدنج ده بشكل عام كده في انسبيريشن. معلش احنا نسينا ملحوظه هنا الانسبيريشن غالبا بيبقى قد الاكسبيريشن او الاكسبيريشن اكتر كمان. تمام، هنا احنا عارفين الانسبيريشن بيبقى اكتر 3 اضعاف، هنا قده او الاكسبيريشن اطول. هنا بقى بيبقوا الاثنين قد بعض، الانسبيريشن قد الاكسبيريشن، بس في بينهم بوز، بينهم في ايه؟ جاب ان بتوين. يعني بيعمل انسبيريشن تحس الصوت وقف، بعدين تسمع الاكسبيريشن. طيب البرونكيال بريدنج ده الطبيعي ان انت تسمعه فين؟ تسمعه في الهواء لما يعدي في لارج اير واي. ايه اللارج اير واي اللي انت ممكن تحط السماعه عليه في جسمك؟ وقف الفيديو فكر. عارف ان هو مفيش وقت تفكير الامتحان بكره وبعده يعني بالنسبه لك، يعني بس ماشي، يعني افترض ان انت فكرت. المفروض التراكيه موجوده هنا، لو هتسمع عليها دلوقتي حالا اهو هتسمع صوت بريذنج عالي جدا، هو ده البرونكيال بريذنج. حلو، فنورمالي هيرد اون التراكيه، تقدر تسمعه في التراكيه، يعني الهواء بيعدي في ماسوره كبيره. ممكن تسمعه في ظهرك، تمام، على الظهر،
تمام، على السباينز بتاعت الفرتبرا لحد تي 4، لحد السباين بتاع تي 4. تمام كده. طب ليه تي 4 بالذات؟ لان تي 4 دي نهايه التراكيه بعدها بيحصل لها بايفوركيشن، بتتقسم نصين. تمام كده. فنهايه الايه؟ نهايه التراكيه اللي هي تي 4 تقدر تسمع فيها البرونكيال بريذنج. طيب لو سمعته تحت التي 4 دي ابنورمال بقى، يبقى اذا نورمالي على التراكيه او على الظهر في على السباينز لحد تي 4. لو سمعته تحت التي 4 يبقى دي مشكله، هنجيلها كمان شويه. اسباب البرونكيال بريذنج، قلنا اول حاجه الكونسوليديشن، حاجه قافله الايه؟ الالفيولاي ومخليه الهواء ما بيدخلش جواها، الهواء بيتحرك جوه البرونكاي ويطلع جوه البرونكاي. تاني حاجه كافيتي، الكافيتي دي تبقى كافيتي مليانه اير. حلو كده، كافيتي مش عارف امسك ايه التاني، بس كافيتي مليانه اير. حلو. الهواء لما بيخش الكافيتي دي بيحصل له اوجمنتيشن، يعني ايه؟ صوته بيعلى، زي مثلا لما تكون واقف في اوضه فاضيه تمام وتعلي صوتك بتلاحظ صوتك ايه؟ بيتردد كده، بيروح ويجي بيروح ويجي، تسمع تردد او تسمع صوتك اعلى من الطبيعي. فنفس الفكره كده الكافيتي دي، بس الكافيتي دي لازم يتوفر فيها شرطين هما مش مذكورين عندنا بس يعني ماشي. يقول لك الكافيتي دي لازم تبقى لازم تبقى surrounded with fibrosis، يعني حواليها consolidation. تمام. تمام. وقتها بنسمع فاريانت من البرونكيال بريثنج، يعني هو برونكيال بريثنج عادي ولكن في اسمه سب تايب منه، يعني اسمه الكافيرنس بريثنج. تمام، او كافيرنس برونكيال بريثنج. تمام، هي المعلومه مش واضحه برضه عندنا في المنهج بس ايه، هي صحيحه يعني. تمام، يبقى ده تاني سبب. تالت سبب هو نيوموثوركس، يعني هواء في البلورة with برونكو بلورال فيستولا. ايه الكلام دوت؟ بص هي راحت فين؟ طبعا سيبكم من الملحوظات دي كلها، المهم يعني لو قلنا ان في دي البلورة تمام ودي اللنج تمام ودي بره دي البلورة تمام، ادي البرونكاي. لو في برونكو بلورال فيستولا، ايه برونكو بلورال فيستولا؟ يعني البرونكاي مفتوحه على البلورة، ايه اللي هيحصل؟ الهواء يجي يخش يطلع من حته ضيقه اللي هي البرونكاي يخش على كافيتي واسعه جدا اللي هي ايه؟ البلورال سبيس. دخلته من حته ضيقه الى حته واسعه دي بتعمل برونكيال بريدنج. تمام، بتعمل برونكيال بريدنج، بتعمل سب تايب من البرونكيال بريدنج اسمه الامفوريك برونكيال بريدنج. يبقى اذا الكافيتي اللي سراوندد وذ فايبروز بتعمل كافيرنس برونكيال بريدنج، والبرونكو بلورال فيستولا بتعمل امفوريك برونكيال بريدنج. تمام. نفس لو جبت قاروره الميه، عارفين قاروره الميه بتحط على الكولدير دي، لو جبتها كده واتكلمت فيها او نفخت فيها هتحس الصوت ايه؟ عالي. امفوريك يعني صوت عالي طبيعي عالي جدا يعني. تمام. طيب ماشي، يبقى قلنا كونسوليديشن، قلنا كافيتري ليجن، قلنا برونكو بلورال فيستول. البرونكيكتيزس دي يعتبر نفس الفكره، البرونكوكتيزس بيحصل دايليشن في البرونكاي، والبرونكاي الدايليتد دي بيكون الدايليشن ده حصل فيها بسبب كرونيك انفلاميشن وبتكون سراوندد باي فايبروزس، فنفس فكره الكافيتري ليجن اللي سراوندد باي فايبروزس. في ساين اسمها الديسبن ساين. ايه الديسبن ساين دي؟ انا قلت لك ان هي نورمالي البرونكيال بريذنج دي بتتسمع على الفيرتبرال سباينز من الباك لحد التي 4، لحد السباين بتاع التي 4. لو اتسمعت تحت التي 4 تمام دي بنسميها الديسبن ساين. تمام، يبقى ايه؟ يبقى لما البرونكيال بريذنج يتسمع تحت التي 4 على الباك دي بنسميها الديسبن ساين. دي بتبقى عباره عن ايه؟ في ليمف نود انلارجمنت تحت التي 4. تمام، انا ما تعمقتش في التفسير بتاعها قوي يعني، بس اللي فهمته الليمف نود انلارجمنت دوت بيعمل زي وصله ما بين البرونكاي اللي تحت الليفل اوف تي 4، احنا قلنا التراكيه بتنتهي عند الليفل اوف تي 4، فهو بيعمل وصله ما بين البرونكاي بتاعه الليفل اللي تحت الليفل اوف تي 4 والشيست وول. تمام، فبتسمع منها الايه؟ الساوند دوت. امتى يحصل ليمف نود انلارجمنت في المنطقه ديت او في الميدياستاينم؟ لو في حد عنده تي بي او ليمفوما او ساركويدوزس او برونكيال كارسينوم او برونكوجينيك كارسينوم. تمام. اوكي، يبقى دي اسباب البرونكيال بريد. طيب عيان السي او بي دي بيبقى عنده واحد من دول، بيبقى عنده ده. تمام، فانت في الامتحان عشان كده هتقول هنا، هتقول bilateral equal airway entry، وهنا هتقول harsh vesicular breathing with prolonged expiration. تمام. طب احنا شرحنا الكلام ده ليه طالما انت هتخش كده؟ عشان لو اتسالت. طيب سيبوكوا طبعا من النص دي مش مهمه قوي. طيب اخر حاجه الادد، مش اخر حاجه لا ده لسه بدري. الادد ساوند او الادفنتيشيوس ساوند. الادد ساوندز اللي عندنا ثلاثه: الويزس والكريبيتيشن والبلورال راب.
طيب طبعا شفناها في البالبابل ساوندز نفس الادد ساوند بالظبط، هي بالظبط، تمام، بس ديكها بالبابل ودوكها ايه اوسكالتيتد. تمام. طبعا الصوت العالي طالما لو في صوت عالي او كده هيبقى بالبابل. تمام. لو صوت طبيعي او مش عالي قوي ده هيبقى ايه اوسكالتيتد بس. حلو. فعشان كده هي نفس الاصوات، ولكن لو عاليه هتبقى بالبيتد في البالبيشن بقى، لو مش عاليه هتبقى اوسكالتيتد. طيب اول صوت عندنا الويزس او اسمه الثاني رونكاي. ايه الفرق ما بينهم؟ الويزس دوت من غير سماعه اعتقد، من غير سماعه، والرونكاي بالسماعه. حلو. يعني الويزس دوت الصوت انت بتسمعه بودنك من قبل ما تحط السماعه. تمام. والرونكاي ده الصوت اللي هو بتسمعه لما تحط السماعه بس. الاثنين نفس الصوت وكل حاجه، بس ده واحد عالي بالسماعه من غير سماعه، وواحد واطي بالايه بالسماعه. طيب ده continuous sound. يعني ايه continuous؟ يعني not interrupted. تمام. ليه؟ لان الكربيتيشن هناخد منها interrupted sound. mainly expiratory. mainly expiratory. طيب ليه mainly expiratory؟ قال لك والله لان هناخد كمان شويه ان الويتس ده بيحصل مع الناس اللي عندها obstructive diseases. زي مين؟ الثلاث امراض الاوبستراكتيف اللي كل شويه نعيدهم، اللي هم سي او بي دي، الاكزربيشن اوف ازما، والكرونيك بريزيستنت برونكيال ازما، والبرونكيكتيسيس. حلو. الثلاثه دول بيكون في ناروينج في الاير واي اثناء خروج الهواء. الاير واي اللي هو الضيق بسبب الامراض ديت بيحصل له كونستريكشن اكتر. تمام. عشان يطرد الهواء، فكونستريكشن على كونستريكشن الهواء بيعدي من حته صغيره خالص، هي دي اللي بتعمل صوت الويزز. عشان كده الحركه دي بتبقى اكسبيراتوري. طب هل ممكن الويز دي او الرونكاي تكون انسبيراتوري كمان؟ يعني تكون اكسبيراتوري وانسبيراتوري؟ قال لك قال لك لو كان في سيفير اير واي اوبستراكشن، يعني لو كان المرض ده بقى ادفانسد قوي لدرجه ان هو عامل ناروينج اثناء الاكسبيريشن اللي هو الطبيعي اللي احنا قايلين عليه، وناروينج كمان اثناء الانسبيريشن. الانسبيريشن الطبيعي اصلا ان الاير واي بتوسع. حلو. فتخيل هو عامل ناروينج لدرجه ان الاير واي لما بتوسع برضه ما بتعديش الهواء. حلو. يبقى عشان كده يبقى اثناء الاكسبيريشن والانسبيريشن يبقى سيفير. حلو. حلو. في ملحوظه كده سايد نوت مش فاكر جبتها منين الحقيقه، بس كانت بتقول لو كان الناروينج، لو كان الويزز دي انسبيراتوري اونلي، تمام، يعني مش اكسبيراتوري، انسبيراتوري بس اثناء الانسبيريشن بس، يبقى ده سترايدر، حد عنده اوبستراكشن في الايه في اللانكس. طيب يبقى ده بالنسبه للويزز او رونكاي. اسبابه ايه؟ قلنا اير واي اوبستراكشن. في تو فاريانتس منه، مش تو فاريانتس يعني هو نفس الساوند، ولكن في نوعين منه. نوع هاي بيتشد اللي بيسموه سيبلنت. سيبلنت ده اللي هو الصوت الهاي بيتشد اللي هو شبه صوت الستات او صوت الاطفال، صوت مسرسع ده. تمام. بيشبهوه بصوت الايه الصفاره، صوت رفيع وصوت حاد. تمام. يبقى الهاي بيتشد او السيبلنت ده معناه ان في صوت صفاره او صوت رفيع او صوت حاد شبه ايه او الاصوات المسرسعه. تمام. ده بيبقى فين؟ ده لما بيبقى فيه very narrow small airway. يعني بمعنى صح لو راح فين؟ هي كانت سايد نوت هنا برضو، مش مشكله السايد نوتس دي، انا بحاول بس اوضح منها بس. لو كان very narrow طبعا في ماشي هنتكلم هنا على التو فاريانتس بتوع الويزز. اول فاريانت اللي هو السيبلنت، تمام، اللي هو صوت الصفاره. تاني فاريانت اللي هو السونورس او صوت الشخير. ده يعني هما الاثنين ويزز والاثنين رونكاي، ولكن ايه، واحد رفيع واحد تخين. طيب ايه الفرق ما بينهم؟ قال لك والله الرفيع ده بيكون بسبب مرور الهواء في نارو اير واي. تمام. النارو اير واي دي بتكون على البريفرال سايد، او يعني بتكون على البريفري من اللنج. يعني اللنج اهي، تمام، انت لو حطيت سماعه كده على البريفري بتاعت اللنج، الاير ويز اللي هنا بتكون ايه صغيره وضيقه، فبتسمع السيبلنت. تمام. لكن لو حطيت السماعه على الجزء السنترال دوت غالبا بتسمع الايه السونورس. تمام. السيبلنت ده بيكون اكتر مع الازمه، والسونورس ده بيكون اكتر مع السي او بي دي. تمام. طبعا قلنا ده هاي بيتشد ودوت لو بيتشد. تمام. ماشي. يبقى ده بالنسبه للصوتين. هم هنا مفرقين لنا ما بين السيبلنت والسونورس. قال لك ان ده مع الكرونيك برونكايتس ودوت مع الازمه والسي او بي دي. الحقيقه ما اعرفش الفرق يعني بصراحه، بس اللي انا اعرفه ان ده مع الازمه وده مع السي او بي دي، فيعني كل واحد ينام على الجنب يريح. طيب يبقى ده بالنسبه للويزس. طيب الكريبيتيشن، احنا عندنا ثلاث مسميات. مسمى اسمه كريبيتيشن، مسمى اسمه كراكلز، ومسمى اسمه ريلز. بصوا يا جماعه، لو ثانيه برضه اجيبها من هنا، لو الهواء كان داخل على سكريشنز جوه الالفيولاي بيعمل الصوت اللي انتوا عارفين اللي هو كركره الشيشه ده اللي هو الكريبيتيشن. تمام. ده اللي هو ايه احنا متربيين عليه كلنا. تمام. بيعمل صوت السكريشن. يبقى الهواء لو دخل على سكريشنز هيعمل صوت الايه الكريبيتيشن. تمام. بيسموها مويست كريبيتيشن، اللي هي دي الكريبيتيشن اللي انتوا عارفينها. حلو كده.
دي الكريبيتيشن الحقيقيه، المويست كريبيتيشن. ليه مويست؟ سموها مويست عشان في سكريشن زي مبلوله يعني. طيب الهواء احيانا يخش على الفيولاي، الالفيولاي دي متحوطه بحاجه، ايه الحاجه دي؟ الحاجه دي يا اما فلويد يا اما فايبروزس. فالالفيولاي تيجي تكسباند كده، تخبط في الحاجات اللي حواليها، فتعمل صوت اسمه ايه؟ اسمه كراكلز، او اسمه الثاني دراي كريبيتيشن. ليه دراي؟ لان الالفيولاي من جوه ناشفه، مش عاملاها على روحها. اذا الدراي كريبيتيشن ده هو اللي اسمه كراكلز. حلو كده؟ حلو. تمام، بس ده اللي انا عايزكم تعرفوه. يبقى الفرق ما بين الكريبيتيشن والكراكلز هو الفرق البسيط دوت، وطبعا ده مش مصنف عندنا في المنهج، فانطر ابلكيشن يعني. تمام. الريلز دي هي نوع من انواع الكريبيتيشن اللي هو الفاين كريبيتيشن. تمام، يعني كلمه ريلز دي ايكوال فاين كريبيتيشن. طيب الكريبيتيشن صوت انتربتد، يعني ايه؟ كركره الشيشه بتبقى عامله ازاي؟ انما الويزز بيبقى عامل ده كونتينوس، ده انتربتد، واضحه. ده بيبقى مينلي انسبيراتوري. ليه؟ لان هو بيحصل اثناء الهواء وهو داخل ومعدي على سائل. تمام كده؟ ده بيحصل اثناء الايه؟ الهواء وهو داخل معدي على سائل، فبالتالي بيبقى ايه؟ انسبيراتوري. طيب في حاجه اسمها سكريتوري كريبيتيشنز، اللي هو العيان عنده ايه؟ سبيوتم. دي غالبا اللي احنا بنسمعها في اهالينا، يعني تحس ان هو بيكح وفي حاجه بتخروش في صدره كده. الكريبيتيشن دي اسمها سكريتوري كريبيتيشن. دي كريبيتيشنز بسبب وجود الايه؟ سبيوتم، عنده بلغم كتير متحوش جوه فعامل صوت زي الكريبيتيشن. طيب تعرف منين ان كان ده سكريتوري كريبيتيشن ولا الكريبيتيشن بتاعه الاسباب اللي هنتكلم عنها؟ تطلب من العيان ان هو تحط سماعه على اريا معين، وتطلب من العيان ان هو يكح. لو دي سكريتوري كريبيتيشن، السبيوتم ده اول ما يكح هيتحرك ويطلع لفوق. حلو، فالصوت بتاع الكريبيتيشن هيختفي من تحت السماعه. حلو كده، يبقى هتعمل ايه؟ تشوف الايفكت اوف كف. لو كح والساوند ده اختفى يبقى دي سكريتوري كريبيتيشنز، السكريشنز اتحركت وطلعت لايه؟ لفوق. طيب انواع الكريبيتيشنز اللي عندنا، عندنا ثلاث انواع اساسيه من الكريبيتيشنز. اول حاجه الفاين كريبيتيشنز، تمام، بعد كده الميديوم كريبيتيشن، بعد كده الكورس كريبيتيشن. الفاين كريبيتيشن دي بتحصل مع البلمونري كونجيشن والكونجستيف هارت فيلر. الكورس كريبيتيشن دي بقى من اسمها كورس، يعني ايه؟ يعني صوتها عالي. حلو، دي بتحصل مع البلمونري ايديما او الاكيوت هارت فيلير او الاكيوت رينال فيلير. الثلاثه دول بيجتمعوا تحت ايه؟ فوليوم اوفرلود. تمام، حصل فوليوم اوفرلود بسبب الاكيوت هارت فيلير، حصل فوليوم اوفرلود بسبب الاكيوت رينال فيلير، كلهم بيودوا على بعض، كله بيؤدي الى البلمونري ايديما. بيبقى في ميه في الايه؟ في الالفيولاي، هتعمل صوت كركره الشيشه رسمي. تمام، انما الفاين كريبيتيشن دي ما بتكونش ايه؟ ما بتكونش كده قوي، بتكون حبه فلويدز ايه؟ صغيرين. عشان كده الفاين كريبيتيشن دي بتكون اند انسبيراتوري، يعني في نهايه الانسبيريشن. تمام. تمام. بيقول لك انها يوجوالي بتبقى بيزل. تمام، وبتبقى صوت خفيف كده عامل شبه صوت الشعره. ايه صوت الشعره؟ هو قصده لو انت مثلا جيت كده جنب ودنك وقعدت تعمل كده، سمعت الصوت ده؟ هو ده صوت الفاين كريبيتيشن. بيمثل على هذه الصوره العظيمه اللي انا سرقتها بالطريقه ديت. لو قلنا ان ده الانسبيريشن ده الاكسبيريشن، فالفاين كريبيتيشنز هو الخشخشه اللي انت بتسمع، بتسمع ايه؟ اصوات كتير كده في حته معينه. تمام، اثناء الانسبيريشن اصوات كتير. تمام. انما الكورس كريبيتيشن هو انت بتسمع ايه؟ صوتين بالكتير قوي. حلو كده، عشان كده سموها ايه؟ كورس عاليه يعني. تمام، انما الفاين كريبيتيشنز اللي هم ايه؟ اتكرروا كتير او متكرره كتير. ماشي، يبقى ده الكورس كريبيتيشن قلنا ايه؟ عالي جدا زي كركره الشيشه. ماشي، ما بينهم بقى، ما بين الفاين والكورس في صوت اللي هو الميديم كريبيتيشن. تمام، الميديم كريبيتيشن. الميديم كريبيتيشن دي غالبا بتبقى كونسونيتنج، دي بتبقى ايرلي انسبيراتوري، في بدايه الانسبيريشن بتبقى كونسونيتنج. يعني ايه كونسونيتنج؟ يعني تبقى رنانه عاليه يعني. في منها نوعين طبعا، كونسونيتنج وفي منها نون كونسونيتنج. ماشي، يبقى دي انواع الايه؟ الكريبيتيشن. في نوع رابع من الكريبيتيشن اسمه الفيلسرو كريبيتيشن. ده بيحصل مع الاي ال دي، انترستيشال لانج ديزيز. ده بسبب ان اللانج فايبروزد، لما بتيجي تتمدد الفايبرس تيشو ده زي ما تقول ايه؟ بيطرقع كده شبه مفاصلك وهي بتطرقع. تمام، بيسموه ليذري كريبيتيشن او فيلسرو كريبيتيشن. كاتب لك هو تشبيه زي صوت السكوتش. انا برضه قعدت ادور ايه صوت السكوتش دوت، ما فهمتش يعني. واضح ان السكوتش ده قصده بيه اللزق. عارف اللزق اللي هو الشفاف ده، تيجي تشده كده يعمل صوت اللي هو او الصوت ده.
يبقى ليت انسبيريشن عشان الالفيولاي بتتمدد جامد بقى، على ما تتمدد جامد وتضغط على الفايبرس تيشو ويطرقع يبقى ايه؟ تبقى في الاخر الانسبيريشن تتملى بالهواء على اخر. تمام قوي. فانت بتكومنت على الكلام دوت ازاي؟ والله بتقول في ويزس بايلاترال او يونيلاترال. عيان السوق دي بتاعنا الجميل هيبقى عنده الويزس فين؟ بايلاترال. منطق. بتقول بايلاترال ويزس. بايلاترال ويزس تمام؟ mainly expiratory. bilateral continuous wheezes mainly expiratory. يبقى تقول bilateral ولا unilateral. لو unilateral تقول على الليفت ولا الرايت. لو على الليفت او الرايت تقول في generalized ولا في جزء معين اللور زونز بتاعها تقول bilateral wheezes mainly expiratory وتسكت. تمام كده؟ bilateral wheezes mainly expiratory وتسكت. تمام؟ عايز تحدد الكاركتر بالمره بقى sibilant ولا sonorous انت حر يعني. طيب قال لك البايفازيك ويزس. البايفازيك ويزس دي اللي انا قلت عليها فوق، اللي هي بتكون اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. تمام؟ دي بيسموها بايفازيك، دي تو فيزز يعني. طيب لو في لوكالايزد ويزس، حلو بقى. لو في لوكالايزد ويزس يعني ايه؟ يعني الويزس قلنا بسبب الناروينج في الاير واي، فلوكالايزد ويزس معناه لوكالايزد ناروينج في الاير واي. يبقى في حاجه ماسكه الاير واي في حته معينه زنقاه. تمام؟ زي ايه؟ بلاد كلوت في حته معينه، في برانش معين من البرونكاي. تمام؟ او البرونكيولز. فورين بادي، واحد عيل صغير بلع ربع جنيه مثلا قاعد في حته معينه من البرونكيولز. سبيوتم بلاج او ميوكاس بلاج سد حته معينه من البرونكيولز، حصل اوبستراكشن مثلا والحته دي بتتسد تحتها. ليمف نودز او كارسينوما. المهم ان ايه؟ حاجه طالعه في حته معينه بس. تمام؟ تالف بقى. طيب ماشي ماشي، كل دي نوتس مش قضيه يعني. يبقى دي اول تو ادد ساوندز، الويزس والكريبيتيشن. تمام؟ بعد كده عندنا حاجه ثالثه اللي هي البلورال راب، ودي قلناها في البالبيشن، هي بالظبط. البلورال راب دي بتحصل مع البلوريسي. عندنا نوعين من البلوريسي، دراي بلوريسي وويت بلوريسي. دراي بلوريسي دي اللي بتكون ايرلي في الاول. تمام؟ اللي هو ما بيكونش فيه فلويد ما بين التو لايرز بتاعت البلورا. تمام؟ هو ده اللي بيعمل لنا صوره البلورال راب عشان بيحصل فريكشن ما بينهم. قدام بعد كده ممكن يحصل اديمه ما بين التو لايرز. تمام؟ فوقتها البلوريسي او البلورال راب دوت هيختفي. ليه؟ لان مش هيبقى فيه احتكاك ما بين الاثنين. الصوت دوت بيبقى بايفازيك. يعني ايه؟ يعني شغال في الانسبيريشن والاكسبيريشن. ما هو بالعقل، ما هو حركه البلوره دي بتبقى اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. منطقي. ازاي تفرقها عن البريكارديال راب او الثريل؟ الثريل ده قلنا في الفيديو اللي فات اللي هو البلبه والمرمر. تمام؟ المرمر اللي انت بتحسها بايديك. تمام؟ انت ممكن طبعا بايديك ما تعرفش تفرق ما بينهم، فبتطلب من العيان ان هو يوقف نفسه. تمام؟ وقفت نفس العيان خلاص يبقى البلوره مش هتتحرك. تمام؟ طالما البلوره ما اتحركتش اذا الصوت لو استمر يبقى ده معناه انه مش جاي من البلوره، جاي من البريكارديوم او ثريل. تمام؟ يبقى ايه؟ لو الساوند وقف يبقى ده بلورال. تمام؟ مش بريكارديال. لو ما وقفش يبقى ده بريكارديال او ثريل. الديسبن ساين دي قلناها بالتفصيل فوق. اخر حاجه بقى في الكومنت بتاع اخر حاجه في الكومنت بتاع الاوسكالتيشن هو الفوكال ريزونانس. اكتب لك جنب 44. طيب قلنا الفيديو اللي فات برضو في التكتايل فوكال، الفوكال ريزونانس ده هو التكتايل فوكال فريميتوس. هو نفس الحاجه، بس ده بيتسمع وده بيتحس. تمام؟ يعني انت لو حسيته يبقى تكتايل فوكال فريميتوس، لو سمعته يبقى فوكال ريزونانس. المهم ايه؟ عباره عن ايه؟ عباره عن الفايبريشن بتاعت الفوكال كوردز اللي بتبقى ترانسميتد. الفايبريشن دي ترانسميتد ثرو ذا تشيست وول وبتسمعها. التي في اف نفس الديفينيشن بس هتقول ايه؟ بحسها. تمام؟ طيب نفس الحاجات بتاعت التي في اف، يعني عشان بقى ما حدش يجي ايه يحفظ لي كلام جديد هنا مثلا ولا حاجه. نفس الحاجات بتاعت التي في اف، يعني ممكن تشطب على الكلام ده كده وتلغيه وانا مش هشرحه، لان هو نفس الحاجات. يعني قلت لك هو بس ده بيتسمع وده بيتحس، خلاص يعني مش محتاجه بقى. المهم بس الملحوظه الموجوده في تو فاريانتس من الفوكال ريزونانس. احنا بنكومنت اولا على الفوكال ريزونانس ازاي؟ والله نفس الفكره، احنا قلنا ايه؟ حط سماعه هنا، تحط سماعه هنا، تحط سماعه هنا، تحط سماعه هنا، وهكذا. تمام؟ وبتشوفهم ايكوال ولا لا. تمام؟ لو مش ايكوال يبقى في واحده عاليه وواحده واطيه. تمام؟ هو لو واحده عاليه هو طبيعي بيبقى انكريز. تمام؟ لو واحده عاليه يبقى تقول ان هو ايه؟ انكريزد على ناحيه معينه. تمام؟ المهم فبتقول ان هو ايكوال او ان ايكوال، ولو ان ايكوال
حدد هو ان ايكوال فين بالظبط، على الرايت لانج ولا الليفت لانج، ولو على الرايت لانج فين بالظبط ولا في كله وهكذا. طيب الفاريانس بتوعه يعني ايه؟ يعني نفس الصوت دوت الفوكال ريزونانس اللي هو الصوت بتاع 44 الاهتزاز دوت، بس في منه فاريانس. والله لو عالي شويه بيسموه برونكوفوني، وده بيحصل مع الكونسوليديشن. تمام. لو مخنف شويه يبقى ده لو عالي، تمام، فيري هاي او كلير، تمام، يبقى ده اسمه برونكوفوني. وكلمه برونكوفوني فوني جايه من كلمه ميكروفون، تمام، ممكن منها حتى. لو مخنف شويه او متغير، بص متفكك من مخنف، هو بيقول لك في نزل تون، تمام. نزل تون دي اللي هو ايه؟ بص اسمع كده، امم مش عارف اوضحها هي، بس يعني هي واضحه. عارفين نوجا مرات ليمبي كانت بتتكلم ازاي؟ تقول لي يعني امبي، هو بالنفس ده نزل تمام. المهم يعني ده بيسموه ايجوفوني. يبقى لو في لو عل في الصوت بقى هاي، ده بيسموه برونكوفوني. لو اتغير الكاركتر بتاعته ده بيسموه ايجوفوني. حلو. طيب امتى بتتغير الكاركتر بتاعته؟ قال لك والله لو كنت حاطط سماعه على الابر بوردر اوف الافيوجن. يعني انت لو سمعت فوكال ريزونانس مخنف، يبقى انت معناه ان انت حاطط السماعه على اخر توب اوف ذا بلورال افيوجن، اخر حته في البلورال افيوجن فوق، او حاطط السماعه على جارلاند تراينجل. ايه الجارلاند تراينجل ده؟ الجارلاند تراينجل ده قصده يقول لك ايه؟ لو واحد عنده بلورال افيوجن، الجهه المقابله للبلورال افيوجن دوت على الباك اوف ذا بيشنت، هي دي اسمها جارلاند تراينجل. تمام. او برضه كونسوليديشن. تمام، يعني احفظ دي واحفظ دي بما انهم مشتركين في دول. تمام. يبقى ده الفاريانت. ثالث حاجه اسمها الويسبرنج بكترولوجي. ايه الويسبرنج دوت؟ بص، كان دكتور علام بيقول جمله، بيقول لك الويسبرنج ما بيكذبش. يعني ايه؟ يعني انت لو سمعت الفوكال ريزونانس وشاكك هو العيان بيعلي صوته ولا ده فعلا برونكوفوني، واحنا قلنا البرونكوفوني اللي هو الفوكال ريزونانس العالي، تمام، فانت شاكك العيان ده بيعلي صوته ولا ده فعلا برونكوفوني، بيعلي صوته ولا برونكوفوني، تطلب منه ان هو يعمل ايه؟ يقول 44 في صدره. يعني يعمل ايه؟ 44. لو الصوت ده انت سمعته بالسماعه، انت حاططها على صدره، يبقى ده فعلا كان برونكوفوني. يعني فعلا ليه؟ لان الويسبرنج بينتقل على طول. تمام. يبقى الويسبرنج لو انت سمعته يبقى ده اكساجريتد برونكوفوني. تمام، انت سمعته. حلو كده. بيقول لك ايه؟ الويسبرنج دوت نورمالي نوت اودبل، لكن لو في برونكوفوني، تمام، او في فعلا انكريزد فوكال ريزونانس، تمام، هتسمع الويسبرنج. حلو. يبقى انت لو حطيت السماعه سمعت فوكال ريزونانس ومش عارف ده صوت العيان العالي وانت سامعه، ولا اللهم صل على النبي، ولا ده فعلا فوكال ريزونانس انكريزد فوكال ريزونانس اللي هو البرونكوفوني، هتعمل ايه؟ تطلب من العيان ان هو يوسبر. لو وشوش نفسه وسمعت، اذا ده صوت البرونكوفوني. ليه؟ قال لك والله ده بتحميك من العيان. ماشي، بتحميك من العيان اللي لما بيعلي صوته يفهمك بالبرونكوفوني. خلاص، واضحه يعني. طيب يبقى دي الايه؟ الحواديت بتاعت الاوسكالتيشن. تمام. طيب احنا هندخل نعمل ايه؟ انا قلت في الاول والله هتخش يا باشا تعمل ايه؟ انا هكومنت كان ده عيان سي او بي دي. انا متيقن مليون في الميه ان انا داخل الامتحان على سي او بي دي. تمام. فانا هكومنت على اساس ان ده عيان سي او بي دي. هعمل ايه بقى؟ والله اخش حط ازيك يا عم عامل ايه الحاجات اللي انتوا عارفينها دي. حط سماعه هنا، خد نفس قول 44، خد نفس قول 44، خد نفس قول 44، خد نفس قول 44. بعد ما اخلص الحكي والميكي كل دوت على الظهر وكل حاجه، هقول للدكتور الكومنت كالتالي. احنا عندنا كام ايتم؟ عندنا 4. هنقول له ايه؟ bilateral equal airway entry. bilateral equal airway entry with harsh vesicular breathing with prolonged expiration. يعني ده عيان سي او بي دي. في wheezes continuous expiratory wheezes bilateral. يبقى bilateral continuous expiratory wheezes او رونكاي واللي يعجبك. with no او بلاش نو، ما تنونوش خلاص. bilateral ايه مش عارف ايه. with equal bilateral equal vocal resonance. المفروض ان هو في عيان السي بي دي الفوكال ريزونانس ده بيبقى ديكريز يا جماعه عشان بيبقى فيه اير، فالاير دوت بيقلل الكوندكشن بتاع الفايبريشنز. حلو. يبقى تاني يلا بينا. bilateral equal airway entry bilateral equal air entry with harsh vesicular type of breathing with prolonged expiration. ماشي.
expiratory continuous wheezes bilateral expiratory continuous wheezes with bilateral equal vocal resonance. بس كده ده الاوسكالتيشن. لان لو انت اطرش هتخش تعمل اللي انا بقول عليه، تمام، وتقول الكومنت وتطلع سالم، تمام، الدكتور ما يعرفش ان انت اطرش.